مرحبا بكم معايا مرة اخرى. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة كما العاده. عارفه راسي معطلة، ولكن والله الا غير العكز وصافي، ما نقولوا حتى حاجه، العكز. المهم هنا قلت نخرج نشارك معكم واحد الدويره، المهم نشوفوا شنو كاين ونشارك معكم الاجواء هنا. المهم راه كاين البرد، كتشوفوني مكبطه، كاين البرد، بدا كيطيح الثلج. ان شاء الله غنديروا شي فيديو فاش يكون الثلج مزيان نيت طايح شاد في الارض. هنا خليكم معايا، غنشارك معكم فين غنمشي ان شاء الله، ما تمشيو فين. المهم غيبقى فيديو فين مشيت غنديكم معايا، ما تزبيو. انا دخلت عند واحد كيبيع داكشي تاع الحلوى، كلشي لوز تاع les pièces montées، اي حاجه، la pâte sucrée. المهم كلشي هادشي كيبيعو هنا. قلت نشارك معكم فين دخلت. وهنا عندهم كلشي، عرفتي راه مع البرد ناري ما نقولكمش كي داير نيفي. كاين كلشي المشماش. واحد الحاجة اللي اكتشفتها هنا ان البرقوق تاع اللي كنخضروا به ما فيهش العلف اولا العظم، حنا في مراكش كنقولوا العلف. صافي هنا كاينين جميع انواع les pâtes، ها الكحل ها الاحمر ها الخضر، ما فهمتش هادشي حتى فيهم الالوان. المهم كل بلاصة غنصور لكم منها شوية فين غندخل نقلب على واحد اللعيبة. هنا الحليب بودر كي بحال اللي عندنا حنا نيدو، كاين انواع، كاين كريمي، كاين كلشي عنده هنا. هنا كيبيعوا بالLB ماشي كي بحال في المغرب. وهنا كاين كلشي داكشي دوك les épices اللي كيتباعوا، الكفتات، كلشي كاين عندهم هنا. صراحة كنت واحله، ولكن فاش جيت لقيتو اكتشفت انني ما خصني نجيب حتى حاجة. وكما كتشوفوا هنا كاين الشوفان بجميع الانواع. انا كما تيقولوا شحال من واحد تيقول لك بزاف د الحوايج ما كنلقاهاش، حتى انا كنت كنقول هكا، ولكن فاش لقيت هذا تقريبا كاع داكشي اللي كنحتاج تاع الحلوة وداكشي اللي كنحتاج باش كنخدم لقيتو عنده الصراحة، الا شي حاجة قليله اللي ما كنلقاش، قليله بزاف، يعني تقدري تعوضيها بشي حوايج. اما داكشي اللي مهم راه كاين هنا، تقدري ديري sirop تاع اي حاجة بغيتي. كاين praliné، كاين beurre d'amande، كاين beurre d'arachide. هنا حتى الا بغيتي حاطه لك هنا، الا بغيتي تطحني بوحدك اللوز محمر، maïs، هنا كاوكاو، يعني اي حاجة بغيتها تقدري ديريها. و bien sûr هذاك الشيء تاع الدراري، عرفتي راه الاشكال والانواع هنا، جميع انواع هادشي ما تقدري اللي ما فيهش ضروري. الا بغينا ناخذ الوليدات خصنا نقلبوا ياك ما كاينه جيلاتين عا باش كناخذوا، يعني ما نقدروش نجيو وناخذوا نيشان كي بحال كما كنا في المغرب. ولكن المهم كاين شي حوايج تقدري تعوضيهم ليهم. خليكم معايا، غنخرج من هنا غنمشي لبلاصه اخرى، غنشارك معكم les promotions اللي كاينين، ما تمشيو فين. جينا لوالمارت نضربوا فيها واحد الدويره نشوفوا شنو كاين، حيت الحوايج وهذا الشيء. تنشوفوا شنو كاين شي promotion ولا كي بحال هاد ال gilet $20. مشكلة هنا الناس كيبقاو كيرونوا، يهز بنادم ما يردش كي خاصو يدير. كاينين هادو، كاينين حتى هادو طوال. واش نشوفوا جهة دابا كلشي كيقلب على صبابة الثلج و les vestes تاع الثلج. نشوف خاصني شي ليغات، ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا، حيت عرفتي شنو كيعكزني هو داك المونتاج تاع الفيديو. دابا كي بحال هادو دايرين $24. هادو دايرين 21. بطوفات هما les bottes تاع الثلج. المشكلة الناس كيجيو كيجربوا وما كيردوش. ها هما كي بحال هادو تا هما زويونين، دايرين ليهم 15 دولار. بس كان بيطيح ليا التليفون. كاينين هاد الصبيبطات البالي دايرين 12 دولار. هنا les سبرديلات، هادي دايرة 12 دولار. هاد les bottes تا هما 18. كاينين هادو تاع الثلج. الساعة انا كنقلب لبنتي على صباط الثلج، مازال ما عجبني حتى واحد. غنشوف الا خديت شي حاجة في الاخر الفيديو غنوريكم شنو خديت ليها. المهم مازال كنقلب ولكن مازال ما طرباتني حتى حاجة. هادي انا شو هنا زوينين هادو في هاد الزيتي واعرين فن. هادي كنت دابا كتقلبي على هاد الزيتي كاع ما تلقايه، ديما كطرى ليا انا. ما عرفتش واش نتوما بحالي، فاش كنجي كنقلب على ديال 24، فاش نجي كنقلب على شي لون خصني في شي لبسه ما كتلقايهش. شوفوا حتى هذا واعرة. تقلبي على الالوان ما كتلقايهمش. المهم هادشي اللي كاين في les bottes هادو تاع الرجال. هنا دوك les bottes تاع en plastique اللي كنا كنلبسو فاش كنا صغار المدرسة، اللي بانوا لي انا غاليين بزاف، ماشي كي بحال المغرب. دابا هذا مثلا ناقص 40، تحسيش بالبرد، 13، وكله بلاستيك ولكن الداخل سخون بزاف. هنا والمود الصراحة فيه كلشي، فيه كتوبة، فيه ماعن، فيه les valises، كلشي كاين. بالنسبة les aspirateurs دابا شوف هادي خطيرة ديال 249. حسب كاينين رخاص، كاين هذيك 199 وكاينين هادوك الاخرين اللي الفوق شفتهم. عندي 64 تسيق. كاينين اللي كيسيقوا وكيديروا تيشطبوا في نفس الوقت. ما عرفتش كي بحال هادي تاع Moulinex ديري لها 29 دولار. و les robots هادي تاع القهوة ديري لها 199. كاين هنا les robots بزاف، هذا 17 دولار. انا ما عرفتش واش air fryer ولا. كاين هنا les machines بزاف صراحة. هنا Walmart كاين فيها le choix، même في الماكياج وفي داكشي كاين le choix. اذا كاينين les cadeaux، كاينين هادو تاع Babyliss 24 دولار. كاين هادو دابا les sacs دايرينهم بالنسبة هما كيعطيو les cadeaux في شنو سميتو في الكريسماس، مشات ليا السمية. هنا كاينين جميع انواع الصبايغ. هادي دابا بحال هادي دايرين فيها promotion دايرة 11 دولار، كانت هي في الاول دايرة 14، دايرين فيها دابا 11. الصراحة هي العكز وصافي. هي دابا ال One Step دايرين فيها 47. معرفتش من اين هي هادي دايرة 57 تاع Revlon. كاينه 71، كاينه 46، بزاف تاع le choix كاين. المهم كل واحد كيمشي على قد المجهودات ديالو بطبيعة الحال. هنا كاين الميك اب دابا كي بحال هادي L'Oréal شو دايرة $8، كي بحال قلتي شي 60 درهم ومزيانه، ما تقدرش تلقاي بحال هكا في المغرب. انا هادي تاع L'Oréal مجرباها واعرة زوينة بزاف. هنا les fonds de teint كاينين هنا دابا، ولاو دايرين هاد الضفار، ما تحتاجي باقي لا تقادي ضفار لا والو، مقادين مصاوبين. كاينه واحد اللصاقه كدار في الضفر، كتلصقيه فاش تسالي كتحيديه، كي واعرين الصراحة. المهم هنا غنشوف واش باقا انا في Walmart. اذا باقا غنزيد نصور لكم، ما بقيتش غنصور لكم بلاصة اخرى. ما نمشيو فين، احنا الفيديو مكمل، وان شاء الله هذا الفيديو اللي الى عجبكم هكا نبقى كندير لكم دويره ونشوفوا معكم الاثمنه شحال دايرين. نبقى كندير لكم بحال الفيديوهات بحال نمشي ل Walmart، Costco، Maxi ولا Dollarama. المهم نتمنى ان الفيديو يعجبكم، وما تنسوش تلايكيو الفيديو. المهم حنا باقي مكمل الفيديو، ما كملش هنا، هي بارطاجيو فيديو. اللي مازال ما تابوناش تابعوا معنا. هادي كتهضر ما خلاتنيش نهضر، تتسابق معايا. المهم ما تشوفين انا غنزيد نكمل لكم، نشوف ما لقيت والو غنخرج نمشي لبلاصه اخرى. خليكم معايا.